السيدات الكريمات السادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد يتعجب البعض منكم عندما يقرأ هذا العنوان الذي يقول فيه الإصلاح وعلى رأسه توكل كرمان يخرب السياسة تخريبا ممنهجا في اليمن. تعالوا بنا نشاهد هذا التقرير ثم نتحدث معكم حول هذا التقرير. هو تقرير بسيط يعني ليس بالطويل. تعالوا بنا نشاهد هذا التقرير. هذا الذي دائما كنا نحذر منه ونقول لا يصح أبدا بأي حال من الأحوال أن تكون السياسة على هذا الشكل، لأن هذه ستكون سياسة تخريبية تدميرية للبلد. تعالوا بنا نشاهد. تقرير عن المخطوفين، ثم يأتي تقرير على كيف سخر هذا الحزب، حزب الإصلاح وتوكل كرمان، العمل الخيري في ضربه وفي استخدامه لضرب وتحطيم العمل السياسي. نعم. هذه حاجة الناس، هذا شيء واضح يعني. الناس يحتاجون الماء، يحتاجون الزيت، يحتاجون. طبعا هذا القناة عارفين ان قناة اللي توكل كرمان. نقوم بتدشين مشروع الإغاثة العاجلة للمتضررين في منطقة الشاق بصبر بدعم من مؤسسة توكل كرمان الدولية. 10 ملايين ريال قدمت من هذه المؤسسة لدعم 700 أسرة من أهالي الشقب الناس المتضررين. منطقة الشقب هي منطقة لم يصلها أحد، وتعتبر أول قافلة غذائية تسير إلى منطقة الشقب وتكسر الحصار عن هذه المنطقة هي قافلة مؤسسة توكل كرمان الدولية. الجميع صم آذانه عن حجم المعاناة، الجميع خذل هؤلاء الناس، فكانت الأستاذة توكل ومؤسستها هي أول الملبين لهذا النداء. فمن تعز شكرا توكل كرمان، شكرا لكل من سعى وساهم وساند في إغاثة الأهالي في مدينة تعز المحاصرة. نلاحظ هذا التقرير مرة أخرى لأنه غاية في الأهمية وغاية في الخطورة. نعم. الآن كما أخبرتكم لدينا قناة اسمها قناة بلقيس الفضائية لصاحبتها السيدة توكل كرمان. إذن الإعلام، احنا قلنا لا إعلام في السياسة. أوكي، احنا في حالة حرب هتقول لي، وهذا كلام ممتاز جدا وفي حاجة لهذه القناة 100%. واستطاعت السيدة توكل كرمان أن تستخدم هذه نفوذها وتستخدم يعني كونها حاصلة على جائزة نوبل للسلام، وهذه الأشياء شيء رائع جدا، وكونت هذه حاجة ممتازة رائعة جدا. حلو. طيب الآن تعال نشوف. الآن الإعلام قلنا أوكي تغاضينا عن أنه له حاجة وله ضرورة، لكن الثاني ليس له حاجة وليس له ضرورة، مع أن الإعلام كانت ممكن هي أيضا تقوم بتكوين قناة وتكون لا تظهر في الصورة بشكل رئيسي، ولكن تكون يعني هناك آخرين من يظهرون في الصورة. يعني سنتغاضى عن مسألة الإعلام.
هنا سنتحدث بعد ما تكلمنا عن الإعلام، نتحدث الآن عن مسألة أخطر بكثير، وهي مسألة إيش؟ الأعمال الإغاثية والإنسانية. عن طريق الأعمال الإغاثية والإنسانية وتكوين المؤسسات الخيرية والجمعيات الحقوقية وهذه الأمور، هذه لو استخدمتها أنت كسياسي فإنك ستدمر السياسة تدميرا كاملا. سنقول لك لماذا. نلاحظ مع بعض التقرير هذا مرة ثانية. لاحظوا: تعز مؤسسة توكل كرمان الدولية تقدم مساعدات غذائية للمتضررين في منطقة الشقب جنوب شرق مدينة تعز. ها؟ تعال الآن تشوف الآن إيش بتقول هذا السيدة والكلام هذا. لاحظ معي هذه الدعاية، هذه الدعاية مهمة جدا، يعني ليست بالسهولة أن نحن نتغاضى عنها هذه الدعاية. لاحظ معي مرة ثانية. والدنيا عوافي الله والنعم. شوف احنا بنتكلم على سيارة، ثنتين، ثلاثة، أربعة، خمس، ست، سبع، ثمان سيارات. الآن شوف القصة والكارثة التي بنفهمك عليها علشان تفهم القصة كويس. أصلا لو ما فهمت شيء عتجي في راسك، لو ما فهمت شيء عتجي في ظهرك وفي بطنك براحتك. قلت لك المفاتيح. السياسي هو من ينصح شعبه ويبين له مفاتيح الخير بس. هتقول لي هذا حقود وكذا، براحتك، ستحس بالضربة في أي وقت سيأتي لأنه كما سنكلمك الآن. لاحظ معي، هذا الذي كنا نحذر عنها دائما، وهذا الذي كنا نقول لا يصح هذا الكلام أيها الشباب، لا يصح هذا الكلام بالإنجليزية. توكل مش عارف إيش، بعدين هنا مشروع الإغاثة العاجلة للمتضررين في منطقة الشقب صبر تعز بدعم من مؤسسة توكل كرمان الدولية. وهذا اللي بنقول لك تخريب للسياسة. شوف عندك انترناشونال فند بلا بلا. طيب تعال شوف معي ايش السيدة هذه بتقول ايضا، كلام ايضا ممنهج. هذا الذي بتتكلم الان الاعلامية، ما بديش كلام واضح. بتقول لك في الوقت الذي اصم اذنه، مع ان هذه الخدمات وهذه ما بتديهاش توكل كرمان من جيبها. هي بس ايش عملت؟ راحت لعند الناس واستخدمت نفوذها وقالت لهم أنا شأعمل جمعية، وهم جابوا لها. هي كانت ممكن تتوسط وتعمل خير وتقول هذه الجمعية الفلانية نشتي نوزع لهم، وهذه الجمعية الفلانية جيبوا لهم، وهي ستأتي. عندنا في اليمن في تعز عندنا جمعيات ومؤسسات خيرية كثيرة، وعندنا يعني ناس شغالين في العمل الإغاثي، يعني شغلتهم هذه ناشطين في العمل الإغاثي. تقول لي هؤلاء غشاشين بيشلوا الحاجة لهم، نقول لك لا، هؤلاء الناس يمكن أن نضع عليهم يعني من السياسيين، من حزب الإصلاح، من حزب الناصري، من الحزب الاشتراكي، من الحزب كذا، نضع عليهم لجنة تقوم بمراقبة ما يحصلون عليه وأين يوزعونه للسياسي الحق يعني يتدخل في تنظيم وتوزيع هذه المواد الغذائية، بأن يقول هنا يجب التوزيع، هنا يجب، هنا يجب، ويأخذ له حصته كحصة الباقين من المواطنين حتى يظهر للناس بصورة محترمة. ولكننا لا نريد أن نظهر بصورة محترمة أمام العالم، ولا نريد أن نظهر بصورة محترمة أمام أنفسنا. ولهذا السبب تجد هذه الكارثة وهذه المصيبة، أن هناك أناس يعني يقومون بالتخريب تخريبا ممنهجا، تخريبا ممنهجا. تعالوا نشوف التقرير لنهايته. شوفوا، ركزوا على كلام المرأة اللي بتقول لك في الوقت الذي أصم أذنه، مع أن هذه المساعدة قلت لك ما جابتهاش، ما جابتها إصلاح من جيبه، ولا جابتها توكل كرم من جيبها، وإنما هي عبارة عن مساعدة للشعب اليمني من دول مختلفة، وبالذات من الولايات، من الأمم المتحدة وغيرها من المؤسسات الخيرية الكبيرة العظيمة،
التي بتوزع يعني ما تحصل عليه من الناس يعني علشان تفهم القصة هذه كيف بتجي هذه الأموال هذه. الناس بيتبرعوا في العالم كله للأعمال الإغاثية، للحرب في سوريا، للحرب في اليمن، للحرب في أكثر دول العالم، بيتبرعوا الناس. هذه الأموال بتصب في إيش؟ في خزينة كبيرة، وبعدين بتوزع هذه الخزينة على جمعيات مختلفة حسب الثقة والشفافية وهذه الأمور. وهذه نفس الحكاية بتوزع إلى الصغار إلى الصغار. وهذه بالنسبة لتوكل كرمان. لكن احنا لو اشتكينا بها وقلنا هذه بتخلط بين العمل السياسي وتخرب وتستخدم العمل الإغاثي لتخريب العمل السياسي، ممكن سيتجاوبون معنا. احنا بنفهمك الطريقة والهذا. تعال شوف الآن كلام المرأة حيقول لك أصموا آذانهم. أصموا آذانهم كيف؟ هذه مساعدة العالم للناس للشعب اليمني، بس بتدخلها توكل كرمان باسم اليمن باسمها هي، علشان تستغل هذا مسألة في تخريبها للعمل السياسي. نكلمك في الأخير نشوف الموضوع. نقوم بتدشين مشروع الإغاثة العاجلة للمتضررين في منطقة الشاق بصبر بدعم من مؤسسة توكل كرمان الدولية. 10 ملايين ريال قدمت من هذه المؤسسة لدعم 700 أسرة. لاحظوا معي هذه الفتاة اللي بتتكلم 700 أسرة 10 ملايين ريال لدعم أسرة، وفي الوقت الذي كل هذا الكلام ليش ما طلعت اسمها وهي جالسة مغمقة وعمل لنا زي الإيش الفارس الملثم فوق الحصان الأسود؟ لأني عارف أن ما تقوم به خطأ، ولهذا السبب لا تريد أن تظهر باسمها، تريد بس تعمل دعاية توكل كرمان من بعيد لا بعيد وتهرب وتمشي. نعم. من أهالي الشقب الناس المتضررين. منطقة الشقب هي منطقة لم يصلها أحد، وتعتبر أول قافلة غذائية تسير إلى منطقة الشقب، وتكسر الحصار عن هذه المنطقة هي قافلة مؤسسة توكل كرمان الدولية. الجميع صم آذانه عن حجم المعاناة، الجميع خذل هؤلاء الناس، فكانت الأستاذة توكل ومؤسستها هي أول الملبين لهذا النداء. فمن تعز شكرا توكل كرمان، شكرا لكل من سعى وساهم وساند في إغاثة الأهالي في مدينة تعز المحاصرة. هذا كان الموضوع حق إيش الذي كلمناكم عليه، وكنت يعني دائما أبحث عن هذا التقرير لأنه مهم جدا ودليل ساطع وناطع على تخريب الإصلاح وعلى رأسها توكل كرمان للعمل السياسي في اليمن. الآن هتقول لي يا أخي هذه قصة بسيطة وأنت لم تعمل منها حاجة كبيرة، إيش هذا التعقيدات وليش هذا المشاكل؟ أقول لك لا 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 لا, لا, لا. أنت بس تتصور لك أن هذه المسألة مسألة بسيطة. هذه المسألة ليست بسيطة أبدا. لماذا؟ شوف، لو ما يكون أنت عندك جار، يكون عندك إيش؟ يكون عندك جارة، يعني امرأة، هنقول هذه أولا الناس محتاجين، فعندك من المحتاجين الذي هم الناس الذي هم باطلين عن العمل، والذي هم من المطلقات، والذي هم من الأرامل وغيرها. حلو. وهذه هي الأمور التي يهتم بها حزب الإصلاح في اليمن، أو يهتم بها حزب اسمها هذه يا ربي الإخوان المسلمين في مصر أو كذا، لأن هذا هو الخيط الذي إيش يعني بيمرر لهم سياسة يعني تخريبية. إيش يعملوا؟ يجوا لك على طيب تخيل أنت معي، أنت معك جارتك امرأة مطلقة أو امرأة مثلا أرملة، ومعها طفل أو طفلين صغار يعني سنة وسنتين وكذا. طيب أنت لو ما تجي مثلا تدي لهذه المرأة قمح، تدي لها سكر، تدي لها شعير، وانت بتدي لها يعني من باب كأنك يعني بتقول مسكينة وكذا لازم ندعمها، وهذا هو واجب الناس كلهم، بس بدون ما يكون لك عمل سياسي. لأنه أول ما تجي ترشح نفسك وتقول انتخبيني خربت الدنيا، لأنك خلاص كسرت نفسها. حندي لك الآن بطريقة ثانية أوحش. جالس بتدي لهذه المرأة الغذاء والكذا. طيب تخيل هي المرأة بتقول مسكين طيب بيساعدني وكذا، بس مش عارف أنت شو نيتك من بلاوي. طيب أنت لما تجي تدخل مرة من المرات كرجل طبعا لعند بيت هذه السيدة وتدي لها الرز وكذا، وقمت مثلا حضنتها وبدأت يعني تلاعبها ملاعبة جنسية بحقها الأعضاء، إيش هتقول لك هي؟ أكيد إني صح ستخجل وهذا، بس خلاص كسرت عينها، أنت كسرت عينها بحقك. إذا قد ربما تخلسها وتنام معها في المطبخ في أي مكان وهو يعد اغتصاب، وهي لا تريد، ولكن ليس لها مخرج لأنها تستحي، ومكبلتها أنت كبلت هذه السيدة بحقك العطيات والهدايا. شفت الفكرة؟ ولهذا السبب دائما وأبدا
بتجد المرأة العاقلة والواعية عندما يدي لها رجل مثلا هدية وكذا ما تقبلهاش، بالذات لما تكون غالية، إلا إذا هي ناوية إنها تتزوج، بالناوية إنها مش تروح تشيله هذا في القصة. إذا هذا بيعتبر عندما تقوم بتوكل كربون هو اغتصاب ممنهج للشعب اليمني، للمحتاجين من الشعب اليمني. الإصلاح بيمثل عليك أن هناك يعني تخاصم وخصومة بينها وبين توكل كرمان وبين مش عارف من، وعملوا لها تجميد للعضوية وهذا الخبابير الفاضية، وهذه تمثيلية. والدليل هذا الكلام تمثيلية لأنهم يريدون أن يستخدموها في المستقبل، يعني نخمن نحن هكذا أنهم يريدون أن يستخدموها في المستقبل حتى تكون رئيسة لليمن، حتى يحكموا من خلالها. ما من شك أن العبودية التي ستكون من حزب الإصلاح ستكون أخف وطأة بكثير من العبودية التي تحت يد الحوثة. وما من شك أن العبودية التي هي من يعني كونها علي صالح هي أيضا ليست بالعبودية الشرسة والمزرية التي في من حزب الإصلاح ومن الحوثي هذا يعني، ولكن كلها أنواع من العبودية. هذا يريد أن يسخرك، العبودية مع العبودية يريد أن يسخرك لأنك تنفذ يعني أشياء هو يريدها ورغما عنك. هذا هو العبودية. العبودية عندما أقول لك يجب أن تصحى، صحيك من النوم مع أنك تريد أن تنام، هذا استعباد، ما هوش بتعاملك مع العبد. أنت تصنع مع العبد أن تجبره بأن ينفذ لك ما تريد أنت في الوقت الذي لا يسأل عن رغبته ولا يسأل عن هل له يعني مزاج، هل له ليس له أي حق في اختيار أي شيء. هذا هي العبودية. إذا كلهم هؤلاء يريدون أن يستعبدونك. الحوثة يريدون أن يستعبدونك، هذا حزب الإصلاح مع حقها الشلة زي ما هي توكل كرمان يريدون أن يستعبدونك. علي عبد الله صالح كان يستعبدك ولكن بطريقتين. نحن نقول العمل الإغاثي يجب أن يكون منفصلا تماما عن العمل السياسي. هي توكل كرمان زي ما قلت لك بشكل واضح وصريح، هي الآن بتستغل الأشياء التي بيديها العالم كله لك، بس بتدخلها باسمها وبتعمل لها دعاية وبتقول زي ما قلت لك. فبهذه الطريقة خربت العمل السياسي تخريب كامل. لماذا؟ لأنه أصلا خلاص الناس عندنا مستوى التعليم لديهم ضعيف جدا ومساكين وحالتهم حالة، ما يقولوش والله نحن لدينا مستوى كبير من العلم والثقافة وخلي هذه تساعد، وإحنا عارفين إن هذه مساعدة من العالم كله بتستخدمها علشان تكسب حب الناس ومش عارف إيش، علشان لما تجي ترشح في الانتخابات أو حزب الإصلاح يرشح في الانتخابات كل الناس ينتخبوا الإصلاح علشان ما يفهمش هذا المواطن. احنا نتكلم على مواطن ايش؟ مستوى تعليمه على قدره. هذه المصيبة والكارثة. فسينتخبون المواطن هؤلاء الناس لو الناس عندهم وعي واحنا واثقين في حقهم الوعي الكبير، فسنعلم انه ياخذ من المساعدة ما ياخذ من لانه سيدخل الكابينة وسيختار له من يريد، فسيكسر يعني رأس السياسي وسيعطيه ضربة. لماذا؟ لأنك ستختار الحزب الذي يتقدم إليك بمشروع سياسي. يعني هؤلاء الناس يتقدمون إليك، الإخوان المسلمين، الصلاح، هذا الشلل كلها حق اللهم أكبر والمسبحة وإن الله مع المحسن اللهم إني صلى الله عليه وسلم، هؤلاء كلهم يضحكوا عليك. والهسه ايش بنقول احنا؟ يلفوك في قرطاس من الدين، يدخلوك في مسألة وعبوك وقرطسوك يعني في هذا. فهم يريدون فقط أن يستخدموه في الانتخابات، تجي تسجل هذا وبعدين هم الذي يعملوا كل حاجة، يشلوا الفلوس، يعني تستبدل عفاش بناس عفافيش جدد اللي هم وجه آخر، يعني كان يمصوا الثروات حقك، كان ما يعملوا لكش رقابة. شوف مثلا روح أنت حزب الإصلاح، احنا تكلمنا معاهم، ما بنكلمكش من الهواء. روح حزب الإصلاح قول لهم نريد هيئة مكافحة فساد منتخب من الشعب التمثيل النسبي، يقول لك يا أخي هذا يشتي قد عليه، أنت جيت من أوروبا، حتى في أوروبا مش موجود هذا الكلام. طيب كلنا احنا مجلس على القضاء منتخب من الشعب التمثيل النسبي، يا أخي ما قد على هذا الكلام، صح إني حاجة جميلة بس ما قد على هذا الكلام. والإصلاح حق تعز نفس الحكاية، يقول لك ما لا هذا في أوروبا ما لا ما قدش وقته، هنا ما قدش وقته، هذا ما يجي بعدين، هذا ما يجي يلفلفوك نفس هذا يتكلم معك باللهجة التعزية وهذا باللهجة الصنعانية، وفي الأخير كلهم الهدف منهم انهم يشتوا يقرطسوك ويشيلوا حقك مد لك الله من غاز، مد لك الله من والموارد الدولة كلها من ضرائب من كذا إلى آخره. طيب لما تجي
تقول لهم طيب السلطة التنفيذية نشتيها تكون يعني تحت عمرة السلطة القضائية؟ ما. طيب لما يتكلمون تقول لهم طيب رئيس الجمهورية، هذه مسألة الرئيس أن يكون لديه السلط يعني التنفيذية، وهذا ما نشتيش هذه الطريقة، ما نشتوش. كل عمل فيه إصلاح سياسي ما يشتوش، وانت روح ناقش الأحزاب السياسية، تكلم معهم. شو يا سيدي الفاضل، احنا بننصحك لله نصيحة من الحزب السياسي، لأن هذا بلدنا اليمن، وأنتم أخوة لنا، ونريد أن نعيش عيشة طيبة في اليمن، ونريد أن نعيش. تفاعلت معنا، مشيت، هتعيش عيشة حلوة. ما تفاعلش، ما مشيتش، اجلس. اجلس، ما فيش يعني، هي كلها قلت لك. ستحس أنت بالغصة عندما، نفس الحكاية عندما يكون كل الأمور في يد الإصلاح، والحكومة كلها في يد الإصلاح، ما فيش فايدة. لما يكون كل الأمور في يد الاشتراكي، ما فيش فايدة. احنا نشتي الشعب هو الذي يعني يكون الصوت للديمقراطية والحرية. كل حزب يكتب برنامجا انتخابيا، أنا سأصنع لكم كذا، أنا سأصنع لكم كذا، وينزله للمواطن. وعلى ضوء هذا الكلام، على ضوء هذا الكلام، مش على ضوء الزيت والسكر والقمح والشعير والذرة التي بتجمعها توكل كرمان من المؤسسات الخيرية التي هي حقك أصلا، وتدخلها لليمن باسمها علشان تعمل لها دعاية حزبية. أردت أن تفهم كويس، اليوم ستصلح غدا، غدا ستصلح وتطور بعد غد. لا تريد أن تفهم وتريد أن تظل، ظل. ستحس بالآلام وستزداد. كلما صحوت فتحت عيونك كلما استطعت أن تغير. أشكركم على الاستماع، وأرجو أن تسامحوني على الإطالة. لكم مني كل أمنيات الخير والمحبة والسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.